بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مهندس محمد يوسف، فيديو جديد في كورس الانترنت اوف ثينجز. في الفيديو ده هنتعلم ازاي نقدر نحدد مكان وعنوان الدايرة بتاعتنا على الخريطة. في العادة عشان اقدر احدد خط الطول وخط العرض لأي مكان موجود على سطح الكرة الأرضية بستخدم نظام التموقع أو التحديد العالمي اللي هو Global Positioning Satellite System أو اختصارا GPS، باستخدام شريحة GPS بركبها على الجهاز بتاعي، وبيتم استخدام الأقمار الصناعية في تحديد المكان. في الفيديو ده احنا هنستخدم طريقة تانية، وهي استخدام خدمات جوجل ماب في الحصول على خط الطول وخط العرض والعنوان باستخدام بوردة نود MCU وبدون الحاجة إلى استخدام GPS. احنا هنستخدم خدمتين من خدمات جوجل. الخدمة الأولانية اسمها جيولوكيشن والخدمة التانية اسمها جيو كودينج. من خلال الجيولوكيشن هقدر أحصل على خط الطول وخط العرض، ومن خلال خدمة جيو كودينج هقدر أحصل على العنوان. هدخل على اللينك اللي موضح قدامي. جميع الروابط اللي هنحتاجها هتلاقيها مكتوبة في أسفل الفيديو في الوصف. أضغط على البطن Get a Key. هتظهر النافذة دي قدامك، بيقول لك اكتب اسم للمشروع. هتدخل الاسم، بعد كده هيديك نافذة تانية فيها مجموعة من الحروف والأرقام. ده الكي اللي احنا هنحتفظ بيه عشان هنحتاجه في الكود. بعد كده ادخل على الرابط التاني، ده خاص بالجي كودينج API، والرابط ده هتلاقيه أسفل الفيديو في الوصف. وهعمل كليك على Get a Key. يبقى الكي اللي احنا هنعمله دوت خاص بالجيو كودينج API. الكي اللي احنا عملناه المرة اللي فاتت كان خاص بالجيولوكيشن. يبقى انا كده هحصل على 2 كي. بعد ما اعمل كليك عليه هيظهر لي نفس الصندوق الحواري، اكتب اسم البروجكت خلاف الاسم اللي كنا كتبناه قبل كده. هحصل على مجموعة من الحروف احتفظ بيها عشان احتاجها في الكود. في مكتبة هنستخدمها اسمها اردوينو جيسون، لازم نتأكد انها متركبة عندنا على الاردوينو IDE. بفتح برنامج الاردوينو من قائمة سكتش، اختار Include Library واقف على Manage Libraries وادي كليك. هيظهر قدامي الصندوق الحواري ده، هكتب فيه البوكس اللي قدامي اردوينو جيسون. لو ما تلاقيتش جنبها كلمة Installed هلاقي هنا في Install، اعمل عليها كليك عشان تتركب على الاردوينو. بعد كده هتروح على المدونة بتاعتي Electronics 010 على البلوج سبوت، تضغط على تاب Libraries. في مكتبة أنا كاتبها وحطتها عندي على المدونة اسمها Location. من خلال المكتبة دي هقدر أتعامل مع خدمات جوجل وأحصل منها على خط الطول، خط العرض، الدقة في التحديد والعنوان. هنزل بالصفحة لتحت هلاقي فيه داونلود لينك، هعمل عليه كليك وانزل المكتبة عندي على جهاز الكمبيوتر. بعد كده هفتح برنامج الاردوينو عشان اركب مكتبة لوكيشن. قائمة سكتش Include Library Add Zip Library، اضغط كليك واختار المكتبة واقول له Open. بعد كده اروح لقائمة فايل Examples وانزل تحت لغاية اما الاقي لوكيشن، اقف عليها واعمل كليك على لوكيشن Example. عشان انفذ السكتش بتاع اللوكيشن هحتاج 3 معلومات. المعلومة الأولانية موبايل كانتري كود، المعلومة الثانية موبايل نتورك كود، والمعلومة الثالثة هي الكارير أو المشغل. المعلومات دي بقدر أحصل عليها من خلال الرابط اللي قدامي. هلاقي في جدول قدامي في الكانتري كود والنتورك كود والنتورك أو الكارير. هنزل بالصفحة لتحت وادور على الدولة بتاعتي، يا إما أطلع فوق في السيرش واكتب اسم الدولة مباشرة. أنا الدولة بتاعتي إيجيبت، فالإيجيبت ظهر عندي في ال3 صفوف اللي قدامي دول. إيجيبت هلاقي فيها 3 شبكات، أورنج، اتصالات، فودافون. أختار أي واحدة منهم، ويفضل اختار الشبكة الأكثر انتشار. أنا هختار الصف اللي فيه فودافون، يبقى الكانتري كود هيبقى 602، النتورك كود مكتوبة 02. احنا لما نيجي نكتب في الكود هنكتب 2، يعني لو في عندك صفر على الشمال مكتبوش. وبالنسبة للشبكة هختار فودافون. هرجع تاني على المثال عشان أعدل فيه بعض التعديلات البسيطة. هاجي هنا مكان ال SSID وأحط اسم شبكة النتورك اللي أنت بتخش منها على الإنترنت، شبكة الواي فاي. بالنسبة للباص هحط هنا الباسورد بتاعت شبكة الواي فاي بتاعتك. بالنسبة للسترينج جي لوكيشن كي أحط هنا الكي اللي احنا خدناه من موقع جوجل الخاص بالجي لوكيشن. وهنا جي كودينج كي أحط هنا الكي اللي احنا خدناه من موقع جوجل الخاص بالجيو كودينج.
بعد كده هنزل اغير في البيانات بتاعت موبايل كانتري كود وموبايل نتورك كود حسب الدولة بتاعتك. انا اخترت ايجيبت. ال MCC كانت بتساوي 602 وال MNC كانت 02. اتفقنا هنشيل الزيرو يبقى نكتب 2 على طول. الكارير اللي هي الشركة بتاعت الشبكة اللي هي فودافون. بعد كده بكريت اوبجكت من الكلاس اللي اسمه لوكيشن. انا مسمي الاوبجكت ماي لوكيشن. انت ممكن تغير الاسم ده زي ما انت عايز، بس لازم تغيره في بقيه الاكواد. طبعا احنا مضمنين في البدايه المكتبه بتاعه لوكيشن، بقول له include location.h. بعد كده هبدا مكتبه السيريال، بقول له السيريال بيجن واحط البودريت. بعد كده هخلي المود بتاع النود MCU واي فاي ستيشن. بعد كده ابدا اعمل اتصال على الشبكه بتاعه الواي فاي من خلال ال SSID اللي انت حطيته والباسورد. بعد ما بيتم الاتصال يطبع لك على شاشه السيريال واي فاي كونكتد لوكال اي بي، ويكتب لك الاي بي اللي خده النود MCU عندك من الراوتر. بعد كده ببدا اللايبراري بتاعتي، بقول له ماي لوكيشن دوت بيجن، وابدا اعدي فيها البارامترز اللي هي محتاجاها: الجيولوكيشن كي، الجيو كودنج كي، الام سي سي، MNC والكارير. بعد كده هنزل على دالة اللوب. عشان اقدر احصل على الاحداثيات والعنوان لازم اكتب الامر اللي قدامي ده myLocation.getLocation. عشان احصل على خط العرض بقول له myLocation.latitude. خط الطول اقول له myLocation.longitude. عشان احصل على الدقة في التحديد بالمتر بقول له myLocation.accuracy. عشان احصل على العنوان بقول له myLocation.address. طبعا الاربع بيانات دول عشان اجيبهم لازم في الاول انفذ الامر ده myLocation.getLocation. انا بحصل على البيانات دي وبطبعها على شاشة السيريال. دي الداتا تايب الخاصة بالبيانات: اللاتيتيود واللونجيتيود التايب بتاعهم فلوت، accuracy التايب بتاعه int، الادرس التايب بتاعه string. بعد كده بعمل تأخير زمني لمدة حوالي 1 دقيقة قبل ما أعيد اللوب مرة تانية. بعد كده بنزل البرنامج على النود MCU وابدأ تشغيل البرنامج. بفتح شاشة السيريال، يبدأ يظهر لي الرسائل اللي قدامي، يقول لي واي فاي كونكتد ويديني الاي بي اللي خدته الدايرة من الراوتر. بعد كده المكتبة بتطلع لي عدد شبكات الواي فاي اللي حوالين الدايرة. بعد كده بيقول لي من فضلك استنى حوالي 30 ثانية عشان يقدر يجيب لي البيانات. بعد كده بيقول لك اللاتيتيود بيساوي 31 درجة وكسر، خط الطول بيساوي برضو 31 درجة وكسر. بعد كده الاكيورسي بيساوي 25 متر. بعد كده الادرس ده العنوان اللي انت حاطط فيه الدايرة بتاعتك دلوقتي. احنا كده خلصنا المثال الاول في الفيديو. تعال نشوف المثال التاني اللي احنا عايزين نعمله. المثال التاني هو اللي احنا عايزين نحول الارقام اللي احنا حصلنا عليها من المكتبة في المثال الاول لموقع على خريطة جوجل. ده هيتم من خلال بلاتفورم او منصة خاصة بالانترنت وثينجز موجودة على الانترنت. انا اخترت منصة اوبيدوتس. هخش على الرابط اللي قدامي obidots.com عشان اعمل اكونت. من قائمة اندستريز اختار education، اختار ساين اب واسجل البيانات. بنهاية التسجيل هحصل على لوحة تحكم او داشبورد. تعمل كليك على الاسم اللي انت سجلت بيه، هينزل القائمة تختار منها API Credentials. هيظهر لك Default Token، هاخد منه نسخة عشان هستخدمه في الكود، عبارة عن مجموعة من الحروف والارقام. وانا واقف على التاب ديفايس همسح اي بوكس موجود قدامي. البوكس الاولاني ده بيمثل بروجكت او ديفايس، الديفايس ده اسمه ديمو. هضغط كليك على سلة المهملات عشان امسحه او امسح اي ديفايس موجود. اضغط على الايقونة اللي عليها علامة الزائد عشان اضيف ديفايس جديد. بعد ما بيتم اضافة الديفايس الجديد همسح اي كلام موجود واكتب نود MCU شرطة 1. بعد كده هعمل عليه كليك واقف على الايقونة بتاعة اضافة variable واضيف variable جديد. اعمل عليه كليك امسح اي كلام مكتوب واكتب position. بعد كده اضغط على تاب داشبورد واعمل كليك على الايقونة بتاعة اضافة ويدجت جديد. ادوس كليك على الايقونة اللي مكتوب عليها ماب. بعد كده هختار GPS trace
هيتفتح لي صندوق، هختار اسم الديفايس نود MCU1، هعمل عليه كليك، هيظهر لي الفاريبل اللي اسمه بوزيشن، هعمل عليه كليك واقول له اد فاريبل. بعد كده اقول له فينيش. هلاقي بعد كده حمل لك مساحة فاضية المفروض يظهر لك فيها الخريطة وموقعك عليها، بس هي هتبان قدامك فاضية لأننا لسه ما كتبناش الكود اللي يخلي الخريطة دي تظهر قدامك على الموقع. وظيفة الكود اللي احنا هنكتبه إن الدايرة تقوم بإرسال خط الطول وخط العرض للموقع. أول ما الدايرة تقوم بإرسال خط الطول والعرض، الخريطة بتظهر وبتحدد عليها موقعك. طبعا من أي مكان في العالم تقدر تخش على حسابك على موقع أوبيدوتس وتفتح الداشبورد بتاعتك وتشوف الموقع بتاع الدايرة. ممكن أتحكم في طريقة ظهور الخريطة، ممكن أسحب البوكس دوت لليمين وأكبره. ممكن كمان أضغط على الأيقونة الخاصة بالإعدادات، يظهر لي المربع اللي قدامي ده بيقول لي أنت عاوز مقدار التكبير بتاع الخريطة يبقى قيمته كام. هتلاقي عندك أول ما بتشغل بيبقى هنا في أوتو نتعلم عليه، أعمل عليه كليك وألغي التعليم وأبدأ أحدد الزوم. بعد كده بيقول لك أنت عاوز الخريطة تبان قدامك صورة ساتلايت ولا رود ماب، خريطة رسم عادية ولا هايبريد دمج بين الاتنين، فممكن تختار أي واحدة من التلاتة دول. بعد كده بتقول له سيف. ده الشكل بعد ما بغير الزوم بخلي الاختيار هايبريد. عشان نتعامل مع الأوبيدوتس هنخش على الرابط اللي قدامنا دوت وننزل المكتبة ونركبها على الأردوينو IDE. ده الكود اللي احنا هنستخدمه عشان نبعت خط الطول وخط العرض للخريطة اللي موجودة على الأوبيدوتس. هو نفس المثال اللي احنا شرحناه من شوية بس هنزود عليه بعض السطور. أول حاجة هنزودها هو تضمين المكتبة الخاصة بالأوبيدوتس اللي احنا كنا نزلناها. بعد كده هنزود الجزء الخاص بالتوكن الخاص بالأوبيدوتس. هاجي هنا أقول له define token مكان الإكس، أحط التوكن اللي أنا أخدته من الأكاونت بتاعي من الأوبيدوتس. بعد كده أكتب السطرين دول. بعد كده أنزل في الدالة بتاعت السيت اب واجي أزود الأجزاء الخاصة بالأوبيدوتس. بكتب هنا client.wifi connection ال SSID ده اسم شبكة الواي فاي وده الباسورد بتاعتها بالإضافة للسطرين دول. خلي بالك النود MCU شرطة 1 ده اسم الديفايس اللي انت كتبته في الداشبورد او الاكونت بتاعك على الاوبيدوتس، فلو كنت كاتب اسم تاني غير كده فتأكد ان هو نفس الاسم اللي انت كاتبه سواء في السطر ده او في السطر ده. بعد كده هنزل في دالة اللوب هزود الثلاث سطور دول. السطر الاولاني ده بياخد خط العرض اللي انا بحصل عليه من دالة myLocation.latitude وخط الطول بيحولهم لصيغة اقدر ابعتها للأوبيدوتس، بيتم تخزينها في البفر اللي اسمه context. بعد كده بقول له client.add position. البوزيشن ده اسم الفاريبل اللي احنا عملناه في الأوبيدوتس نفس السبيلنج وسمول. بعد كده بكتب اي قيمة هنا رقمية 1 أو 2، دي بتظهر لما بتقف على الموقع بتاعك على الخريطة، ما بتعمل كليك بتظهر لك القيمة دي، فالقيمة دي بترجع ليك تحطها زي ما انت عايز، بتدل على الجهاز بتاعك. بعد كده بكتب context دي هي اللي فيها الداتا اللي هتتبعت للخريطة. بعد كده بقول له client.send all true. بعد كده انزل الكود على بوردة النود MCU. بعد كده يحصل اتصال ما بين البوردة والموقع من خلال الانترنت. طبعا هنا اللوب ده هتتكرر ويتم ارسال الداتا كل 1 دقيقة. دلوقتي لما ترجع للموقع هتلاقي الخريطة ظهرت قدامك. شكرا جزيلا.